نتمنى الشفاء لصديقي ورفيقي مصطفى الزايد، أدعو له بالشفاء، ولصديقي كذلك بنياز حسين فهو عندنا الجراحية، أتمنى له من خالص قلبي، وأنا أهدي لهما هذا التكريم في هذا المهرجان. وشكرا للجمهور الحاضر. بن موسى. نقول واحد الكلمة بسيطة جدا في حق صديقنا وخونا بغيت نقول واحد الكلمة بسيطة في حق بالنسبة لموسى، ماشي زميل في المهنة، بل أخ وصديق وقريب جدا الفنانة كلهم، ماشي غير ليا أنا. أجمل الأوقات دوزناها معاه، يعني في أي عمل كان فيها سي صلاح الدين بن موسى كنعرفوا بأن غدوز واحد البهجة وواحد السرور وواحد الضحك، يعني والمسرحية اللي خدمنا معاك فيها ديال صباح الخير يا خيرية، يعني اش غنقول لك، دوزناها كلها ضحك كلها، لأن ملي تتكون الفرجة وكيكون الضحك والقلب الجميل اللي كتخدم معاهم كيطلع العمل زوين. إلا كان شي مخرج اللي ديما مغوبش وباغي يبان مالك، كلشي كيكون مغوبش، حتى العمل ديالو كيخرج مغوبش. الحقيقة نشكرو على لطافتو وعلى حبو للجميع، يعني صراحة صلاح الدين ما منوش جوج. الأخت فتيحة، وكل ما كانت بجانبي فتيحة أتذكر ابنها وليد الذي مثل معنا في المسرحية ولا زال طفلا، وأتذكر كذلك الهرم الكبير مجد محمد زوجها رحمه الله. وشكرا. بالنسبة لفليفلة راه جاية يلاه سالات ال tournage، هي شادة الطريق صيفط لها كانت صافي، لا غير ما تعرفش راه بزاف باش توصل ليها. شكرا.